نتعرفوا عليكم، منين جيت؟ قصر هلال. قصر هلال، ولاية المنستير. نبداو بالجاي بالجاي. انا شفت المكسوات وشفت ما شاء الله. شنو عندنا هنا موتورات؟ احكي لي شوية. والله هيك juste تكسير rythme وكل شيء، و حبينا نجيو بصحيت. بالضبط، غرام غرام كبير. معناتها جيتوا بالذمه لتونس، وين باش تعملوا الدوره؟ باش نعملوا دويره، نعملوا قهوه، جينا لسي حبيب البي. نعملوا كاسكروت. صحيت، ملعب لازم لازم. وكو عبارة زايرينها تونس الكل، ومازال كان حبيب البي نكملوا فيه الاكثر الاقل. هو غرام، يقول لك غرام عنده هبلته، مش اللي يجي يفهموا الا الناس معينين، وفما عباد تقول لك معناتها ثم هم هبلة كيفاش يجري ومعناتها جري. احكي لي المتعه. المتعه. لا، متعه كبيرة اما برزانه في نفس الوقت، هذاك الطيرة لا لا، بطبيعة الحال، وانت عبارة كي تطلع الموتور نتاعك تنسى كل شيء. OK، مالا بطبيعة الحال. نتعرفوا على l'équipe الكل، عرفنا عليك. مالا هذا جارنا. قيس. نعرفوا عليك. قيس الشدوي. باهي قيس، شنو الموتور اللي عندك؟ شنو الماكينة اللي عندك؟ زويده ساموراي، زويده ساموراي، ايه زاد ميل من قصر هلال. قصر هلال. الكل نجمع من قصر هلال، كل قصر هلال، équipe كاملة قصر هلال. يقول لك غرام ليه ناسو وغرام هبول برشا. غرام تحفون ياسر زاد. جينا باش نعملوا طله، نبدلوا شوية جو ونقصدوا ربي نروحوا على رواحنا وبرا. تعرفوا عليك خويا. جرمانو عباس شتوي، راني شطر طلياني شطر تونسي، امي طليانيه بابا تونسي. ايوه فهمت. باش تفرج فيك اول كلمة نقول هيك، يقول لك ايش تعمل هون؟ علاش مش غاديك؟ وين؟ hospital. كيفاش؟ بلادك بلادك راه. قال لك كسكس له ارجع راسله. ايوه وكرك وكرك. وكرك وكرك يا معلم، مالا شنو؟ اخويا ولا حبيبات وكل كاو هذوما اخواتنا، ما انا فهمت. لا ايطاليا لا فرنسا ولا حتى شيء. لم تدار وحدها، وحدها لم تدار وحدها اخويا. فهمت. شنو الموتور جيت به انت؟ جيت به هذه. جيت على الزاد. على الساموراي. ساموراي. يعطيك الصحة. ما شاء الله على اخويا. كياس. كي شعل كياس. كياس متعة. برزانة بستك casque de protection تاعك tata sécuriser روحك قبل كل شيء، وبعدين تفقد l'état تاع الموتور، يعني شو معناها freinage، بنوات، معناتها كل شيء، يعني باش حتى تقول انت شنو نعمل ادرينالين. ادرينالين ما on sécurise. في الاخر عندنا كنا عندنا عائلات و ايه bien sûr، ماله شيخ هذا top غرام ورا هو غرام الصغرى. فما اللغة نتاع مغرمه ديما يقول لك ال compteur يتسكر. لا شو معناها يتسكر؟ مش بالضرورة يتسكر، نجم تمشي حتى 70 80 وتبدا عامل bon كيف. ما مش بالضرورة تبدا. سامحني، باهي خلينا نحكيو بشوية بشوية بال logique. انت خرجت نحكيو على قصر هلال، نحكيو على مسير، نحكيو على 180 186 كيلومتر، وما شاء الله تو في تونس، وتقول لي معناتها نشوف في 70. ايش تحكي لي؟ موعد باش ما ياخذهاش بالعين. لا لا نتاع 200 210 وكاو شوية برا، شوية شوية ما عندكش عندي شوية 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 شمو خبي ورا. شكون برجوي في ال groupe المشاغب وعلى عجل كما يقول واحد؟ ايش هو؟ شبيه هرب؟ هكا اكثر مشاغب على معنا راهو، يموت على الشغب هكا، اكبر مشاغب. ما بلا ديما ما بلا راهو. سامحني، كما شفنا الزاد قاعد نشوفوا شنو التيماكس؟ لا هذه XADV 750. C'est un scooter en même temps برا معناها moteur adventure tout les terrains، خاطر transmission automatique tout les terrains معناها، يعني فهمتك. شوف déjà معناها العجالي معناها rayon و fourche معناها suspension معناها نتاع rallye en même temps scooter en même temps بدل moto نتاع rallye tout les terrains راهو. nouvelle génération تاع maxi scooter هذوما راهو déjà في فرنسا وايطاليا ضاربه، فهمت، شيء كبير شيء كبير معناها كان موتوات قاعدين يتباعوا بالقداره. مع الزاد تجيب روحها ولا؟ شو واش نسالك حاجة، هو تعرف هو مثلا عنده فرجامنت معناها خير مني، انه مرتاح ويمشي له، خاطر حتى 180 190 يمشي له، معناها لو نحكيو على 750 رو 110 chevaux رو، فهمت. هاني الاخرى نتاع تعمل ساعة ساعة ونص جريه فيراجات تميل وكل كي، اما لازم توقف حتى من بعد تولي تتعب، حتى معناها ال puissance تاع الموتو تتعب. هذا لا، هذا يعمل لك trajet خاطر دارو مطلوق، ساقيه مطلوقين، فهمت. يا اخي هذه ال naked super sport وهذه maxi scooter en même temps adventure، فهمت. c'est بطبيعة الحال. والمروح الليلة ان شاء الله. مروح الليلة بطبيعة الحال رو، اما مازال السهرة رو. السهرة لا مازلنا رو، مازلنا حتى ناكلوا حتى نعملوا ضحك حتى نتلموا في الاقل. انا قالوا لي مازال ال programme planning مازال كي يتحط ومازال باش تدوروا، وين ماشي بالضبط؟ نمشيو سيدي بوسعيد. فهمت، نمشوش المنزه، نتعداوش نسلموا على حبيبات، عندنا شوية حبيبات des groupes des motards اخرين هنا في تونس، فهمت، نتلموش مع بعضنا، نعملوش دوره قمرت المرسى كل كي، فهمت، ونروحوا برا خويا وقت سهل علينا ربي. ان شاء الله الغرام هذا يقول لك ليه ناس فيه، والغرام ما شاء الله في تونس معناتها خاصة نحكيو على تونس الكبرى، عندنا برشا مغارمين، عندكم عاملين contact مع اصحاب اخرين باش تتقابلوا كل مع بعضكم groupe كامل. حاجة برك نحب نوصل لك معلومة صغيرة لجماعة الموترجين مغرومين بالموتوات، اخويا مغرامك نمشي معك، اعمل على الاقل sécuriser في روحك اخويا، اول حاجة ابدا بال casque وشوية فيستات protection كل كي، على الاقل حتى كان هي كتبت لك باش ولا حاجة، انا ديما واحد يقول يلطف بيك ربي وبركة، لا اكثر ولا اقل، فهمت. ما شاء الله هاني نشوف وريني ال casque، بيحكي شوية على ال casque، casque pro هذه LSD modulaire تتحل وتتسكر، فهمت. نشوف حتى kit Bluetooth باش نتكلموا، ناخذوش معنا نوقفوا ولا معنا تهز يدك على ال volant وتقول انا اني en même temps kit Bluetooth تحكي منه فيه كل شيء، ما يعني ال volant ديما راك شادد راه باش معنا en cas ولا حاجة، ما عندكش مشاغب التليفون ولا حكايات ولا فازات. شوف وريني شوية ال gilet veste protège، شوف الحديد هون protège هنا في الظهر، فهمت، نقول كيف، فهمت، ديما protection كلها لازم نروح، فهمت، casque زاد كل شيء. حاجة لاحظتها هو كل groupe بالحق يقول لك يحكي على روح، حاجة لاحظتها في groupe كم انتوما انضباط بالحق، اللبسه protection قبل كل شيء ما شاء الله. الحال اي انضباط ومنظمين، واحد القدام والاخر التالي باش en cas تحشي الفلوس en panne، ما نقعدوا من مش كل واحد همه في روحه، لا لا لا، يعني نعسوا على بعضنا، الا قدام هوني كيما نقولوا ال trajet عنده هو ولا التالي يقعد يعس على ال groupe، يعس على ال groupe وكل كي، وديما مع بعضنا، فهمت هكا، خاطر احنا en même temps كيما قلت لك معناها presque احنا ثلاثة أربع كعبات وخيان وكل كي، ما عندناش تسمع بقى يقول لك قلل ودلل، هذيك هي يا خويا، قلل ودلل. قلل ودلل. شنو الاضافة اللي عندك قل لي؟ الاضافة اجى على هذا احسن اضافه معنا راهو. علي قال لك اليوم ما نحكيش، هارب برشا راهو. ايجا سمعنا سمورة، شكون الساقه انت ولا انت؟ شنو؟ سمورة جيتوا باش شكون الساقه؟ راكب جاي راكب هاي. مش يروح راكب؟ ما يسال شيء. على رتوا على بعضنا، لا رتوا على بعضنا، رتوا على بعضنا، ساعات نطلعوا مع الاكس دي بي، ساعات نطلعوا مع تي ماكس هوني، فهمت، نبدلوا على بعضنا رو. سمي لي تو كل نوع عندنا شنو باش نصوروا، ابدا. 750 2021 ايرون ماكس ساموراي. هذه ساموراي الفير édition 2013 beauté power، يعني برشا اوبسيونات يعني مقاوينه فيها في ال moto كل شيء، فهمت، des اوبسيونات عندك sécurisé l'amortisseur de volant، هذه باش حتى ما ركزوا على حاجة تقعدش ال volant في قوة الجري تترعش ولا حاجة كل كي ما تقعدش يلعب، فهمت، boules de garde protection carter على قدر حاجة معناها، فهمت، ديما معناها موتو لازم protection تاع ال carénage boules de garde و protection تاع ال carter moteur، ديما protection باش حتى فما حاجة ديما اقل ضرورة، اقل يعني معناها تكسيره ولا حاجة كل شيء، فهمت، وستر الله العبد ديما يقول ربي بقى لنا ستره، فهمت اخويا. تهور ليه؟ لا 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 تهور لا اخويا، هو غرام رو نعطيو كيف، فهمت، رانا عندنا عائلات، رانا كنا معرسين رو. ايه ما انا عرفتك نخرج انا لا فهمت اخويا، غرام وقبل كل شيء وانضباط، وفي الاخر يعني انا ديما نحطوا انه نمشيو لاباس نروحوا لاباس، ما عندناش التطور ولا نقلقوا العباد ولا نقلقوا اي حد. اوك شوف معناها نطلعوا l'autoroute، او خاطر في الاخر تحب تكره l'autoroute، لا فيها embouteillage، لا فيها شكون شق عليك ولا حاجة، نبعد على وسط بلاد l'autoroute هوني تتمتع روحك، فهمت، واحد ديما سايس روحك ولا اكثر اقل اخويا بطبيعة الحال. ما لا شنو؟ كي نقول لك انا اكثر ترفه صارت لك في الكياس، اعطيني صحيح توا. اكثر كي شق عليك الكلب، كي شق عليك الكلب ما 1000 مرة ومرة. ايه moto كل كي يعني واحد ديما كيما قلت لك، واحد ديما ستر الله برا والطف، يعني الطف بك ربي. هذه التكنيك برجولية تلقاها كان بالحق عند الموترجي صحيح، عند تلقاها ماخو permis، وركز على كلمة ماخو permis. باهي انت تجي نحكيو على vitesse قوي برشا، يقص عليك حاشا الكلب، شنو ال réflexe اللي تعملوا معناها؟ ال réflexe تو تبدا طايح vitesse، ما تنزلش على ال frein، خاطر ال frein ما عادش ينفك، تعمل frein moteur le maximum، وتعمل frein moteur le maximum باش تنجم déraper معناها ال moto، تنجم تلعب بها كيما تحب انت. فما فاز اخر يقول لك معناتها تعمل contrepoids، معناتها فوز باش تسكيفي يسار، دور volant يمين دوب ما تمسه معناتها. شو ما تنجمش، هي خاطر هي fraction تاع seconde تاع ثوينات، معناها ما تنجمش تركز تقول والله نعمل كيما بيجيك هكا، فهمت؟ كان باش تمنع كان، فهمت، ما تنجمش تركز فيها، خاطر احنا مشكلتنا في تونس. عندنا مشكلتنا l'autoroute ما فماش حتى ضوء، ما مشكلتنا ضوء في الليل، فهمت علاش؟ انا مثلا على ساعات بالضوء في الليل ما نجوش برشا، تعرفش عليه شوف فما قدام شو شق عليك ولا حاجة، هوني في النهار باخي يبرك، اما في الليل ديما نسيس روحني maximum. déjà احنا كل ما متواطنا كل الضوء LED رو من اقوى حاجة باش حتى من فات ترى برشا معنا القدام رو، فهمت؟ ايه بطبيعة الحال bien sûr بنا، فهمت؟ هو خويا هذيك هي، فهمت؟ لا اكثر اقل. خلي كلمة الختام هاي باش نختم، شنو تحب تحكي؟ كلمة الختام اخويا تغرموا بالميكانيك، راهو شيء كبير، راهو ادرينالين 100% naturel، رو ما غير حتى شيء، رو naturel، رو ركز على كلمة naturel. naturel، adrénaline naturel، رو لا اكثر اقل، رو فهمت؟ فما توا العباد تشوف موتور اول سؤال يسالوه يقول لك بوراقها. bien sûr بوراقها، bien sûr. péage ولا؟ لا، علاش نخلص فيه péage وقت، علاش نخلص فيه péage وقت هو péage ما عندوش يعني des tickets pour les moteurs، انت توصل بحذا يقول لك اطلع برا تعدي، ما نخلصش péage. خويا وقت تعملوا لنا معناها des tickets يعني pour moto، تكتب لي moto تخلص، فهمت؟ montant الله يبارك، اما زايد معناها، فهمت؟ نسلم عليهم ونقول لهم تحيوا الحرس الوطني وكل كيف، فهمت؟ وكا نتعدي على الروح، نقص ربي على روحنا، لا على حقيقة ربي. يعطيك الصحة برافو. اخويا يعطيكم الصحة. حاجة كلمة ختام شنو تحب تقول اخر كلمة؟ ديما احلى قصر هلال. ديما احلى قصر هلال. تشرفنا بكم يا سيدي، ديما كما قال لك احلى قصر هلال. ال cagoule هذه على هواه معناتها. بطبيعة الحال، بالطبيعة. امورنا كلها منظمة. انت يا مستبرد يا خذيت هوية حبيبي. لا لا هوية خويا هوية، ولا وفي وسط l'autoroute تسمى باردة باردة، الحق نتاع ربي 11 degrés واليوم بحسابهم.